حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. أنتم كقطاع خاص وكرجال أعمال مهمين جداً للوطن ومهمين جداً للرؤية. هذا أعلى مستوى احترافي مالي على مستوى القطاع الخاص، وهو ما يسمى بالثري واي ماتشنج، إنه أنت يكون عندك عقد ويكون عندك فاتورة ويكون عندك استلام للخدمة. 3 أشياء تكون متوفرة. إذا توفرت هذه الثلاثة، اليوم المقاول إذا وفرت هذه الثلاثة يقدم على مباشرة الصرف. نسمع كثير عن إسهام القطاع الخاص، دور القطاع الخاص، أهمية القطاع الخاص، بس تدرون وش أول شيء قال في مرحلة التحول؟ علمونا كم هي مستحقات القطاع الخاص. أتذكر جيداً في بدايات إطلاق الرؤية كنت أتنقل ما بين مكاتب الجهات الحكومية ومجالس القطاع الخاص. وقتها كنت أشوف فجوة مو بسهلة. كنت لما أدخل الجهات الحكومية أسمعهم يقولون تمكين القطاع الخاص ليقود الاقتصاد، تفعيل الشراكة مع القطاع الخاص. لكن لما أروح مجالس القطاع الخاص أسمعهم يشتكون من تأخر وتعطل مستحقاتهم المالية لدى الحكومة. فليش كانت تتأخر هذه المستحقات؟ هل هي مشكلة سيولة أو في أسباب أخرى؟ في اللقاء الأول مع سمو الأمير إحنا كنا في القطاع الخاص وكنا في مجلس الغرف. طبعاً مجلس الغرف هو المظلة لرجال الأعمال، هي تمثل رجال الأعمال في المملكة العربية السعودية في الداخل والخارج. وكنا لما أعلنت الرؤية كرجال أعمال كنا نقول كيف يكون لنا دور في هذه الرؤية، وكيف ممكن نزيل المعوقات أمام القطاع الخاص بحيث أن القطاع الخاص يساهم بتحقيق الرؤية. فاجتمعنا وحددنا يمكن تقريبا 40 رجل أعمال، وحددنا ما هي المواضيع التي يجب أن نطرحها على سمو الأمير. وحددنا يمكن 5 مواضيع مهمة ورئيسية. وفعلا بعد ما اجتمعنا وحددنا المواضيع طلبنا موعد مع سمو الأمير، وفعلا جانا موعد خلال يمكن أسبوع. فلما رحنا للاجتماع في قصر عرقة رحت أنا تقريبا 40 رجل أعمال. دخل علينا سمو الأمير ورحب بكل واحد من اللي موجودين وبدأ الحديث. قال يا جماعة ترى أنا بالنسبة لي أنتم كقطاع خاص وكرجال أعمال يعني مهمين جدا للوطن ومهمين جدا للرؤية، لأنه أنتم يا رجال أعمال إذا استثمرتوا خلقتوا وظائف لأبنائنا وبناتنا، وبالتالي حققنا نمو اقتصادي إيجابي للمملكة. من المواضيع ال5 اللي طرحناها على سمو الأمير موضوع تأخر مستحقات القطاع الخاص. التنوع الاقتصادي هو يعني بشكل رئيسي هو القطاع الخاص، ودور القطاع الخاص في منظومة الاقتصاد، لأنه قطاع منتج وقطاع مصدر وقطاع موظف، وكل ما يعني تقوم به الرؤية اليوم هو لتمكين هذا القطاع من تشريعات، من سد ثغرات وأمور كثيرة جدا. كلفتنا هذيك الفترة أننا نراجع العقود الحكومية المعتمدة في الميزانيات السابقة، والشيء اللي ملتزم عليه والشيء اللي ما بعد التزم عليه. الرقم إذا ماني غلطان والله ما يحضرني بالضبط، بس كان حجم البنود والعقود اللي معتمدة في ميزانيات سابقة الظاهر كان 1 تريليون إلى 1 تريليون و200 مليار ريال. وبعض هذه المشاريع اللي كانت معتمدة في ميزانيات كانت معتمدة قبل 10 سنين ولا بتت فيها الجهات، وتغيرت الأولويات وتغيرت الدنيا وتغيرت البلد وصار في أشياء. فالعقود هذه بعضها كانت موجودة أو المشاريع كانت موجودة ومعتمدة، لكن ما وقعوا عقود ولا التزموا فيها ولا سووا فيها شيء، وكانت موجودة. يعني الوزارات كان عندها القدرة على أنها تروح وتطرحها للمنافسة العامة وتلتزم فيها. فلو التزمنا بالمشاريع اللي كانت موجودة وجزء كبير منها ما كان ملتزم عليه، يعني ما وقعت عقودها،
أنا أعتقد أنه يعني كان بيصير عندنا إشكالية وتحدي كبير في معالجة الموضوع، ولذلك رفع للجنة المالية مقترح ووافقت عليه اللجنة المالية أنه أي شيء قبل تاريخ معين إذا لم يلتزم عليه يلغى، خلاص ترجع الوزارة إذا فعلا في احتياج حقيقي تنموي أساسي وفي أولوية تقدم مرة ثانية ويعتمد لها المشروع من جديد. لكن إذا مشروع قديم ولا صار في شيء، لو 10 سنين معتمد أو 7 سنين أو 5 سنين معتمد ما صار في شيء، ليش يبقى؟ ويكون التزام غير مباشر على الدولة، لأنه بموجب النظام الوزارة المعنية والجهة الحكومية المعنية يحق لها أن توقع العقد وتلزم الدولة بمبلغ الاعتماد اللي موجود في الميزانية. اللي واضح أن الموضوع كان مقلق للحكومة، يعني التزامات مالية غير واضحة، ناس واقفة حقوقها، شركات ممكن تقفل أو تخسر. كل هذا ولا يزال السؤال البسيط من دون إجابة: كم مستحقات القطاع الخاص؟ وش اللي يخلينا عاجزين عن الإجابة على هذا السؤال؟ بدينا أنه ترى المشكلة هي الدورة المستندية لعملية إيش؟ صرف المستحقات. تبدأ من التعميد اللي في الجهة الحكومية، وبعد ما تعمد الجهة الحكومية للمقاول يبدأ ينفذ أعمال ويقدم مستخلصات لمين؟ للجهة. هذا كل اللي يصير هذا إحنا ما ندري عنه، إحنا لا نعلم إلا إذا قدم أمر الدفع لوزارة المالية. فكان تركيز وزارة المالية أنه يتم صرف جميع أوامر الدفع اللي تكون موجودة في وزارة المالية. تم عرض الموضوع في المجلس الاقتصاد والتنمية، هذا موضوع المستحقات وهذول الناس. فرأى سمو الأمير طبعا بعد نقاش طويل عريض في المجلس، رأى أنه يتشكل لجنة، هذه اللجنة يكون فيها أصحاب المصلحة، وتكون أيضا ديوان المراقبة معنا في اللجنة، وقيادات المالية كلها في اللجنة، ومستشارين ماليين من الديوان وأمانة مجلس الوزراء يكونوا في اللجنة للنظر في هذا الموضوع، عشان نعرف على قولهم كم عمق الحفرة أو كم حجم المشكلة. وتشكلت اللجنة. في أول اجتماع للجنة سألت أنا سؤال: كم تتوقعوا يا أخوان حجم المستخلصات والحقوق المتأخرة؟ وإحنا يمكن لأول مرة إعلاميا نقول هالكلام، بس عشان يعرفوا بس إنه كيف حرص الأمير على سداد حقوق القطاع الخاص، وإنه ما يكون في مطالع عشان مصداقية الدولة وعشان الاستثمار، وعشان أيضا كيف حنسوي نمو في البلد وما ندفع للناس. مصيبة دي. جينا سألنا السؤال، طبعا الزملاء قالوا والله احنا سددنا وعملنا، لكن المشكلة لكن نتوقع بين 12 إلى 14 مليار. الحمد لله عرفنا كم المطلوب، 12 إلى 14 مليار ريال تقريباً. المفروض إذا تم سدادها تنتهي المشكلة، صح؟ لا مو بصح، مو بهذا اللي صار. اللي صار أن المطالبات المالية من القطاع الخاص استمرت تتدفق على الجهات الحكومية، واتضح أن الوقت حان لمعالجة مختلفة، معالجة ممكن تزعل بعض الناس. وش سوى الدكتور ماجد؟ سوى مجموعة فرق اشتغلوا، وبعدين بدأ يرسل للجهات الحكومية يقول أبغى المطالبات اللي عندك مستحقات القطاع الخاص كاملة، وتجيني بتوقيع الوزير أو رئيس الجهة. ما أبغى مدير المالية، أبغى يوقعها مدير المالية يوقعها وزير، إنه هذه كل المستحقات. جيت لوزارة التجارة، أنا قلت أبدأ بنفسي وأشوف هل عندنا فعلا مستحقات ولا شغلنا مضبوط ولا شغلنا. طبعا وزارة التجارة وزارة أنا أسميها بوتيك وزارة بالنسبة للوزارات اللي شفتها بعد، سواء التنمية الاجتماعية ولا البلديات فلقيت عندنا مستحقات عن سنوات سابقة 28 مليون ريال. جيب المالية، جيب الدنيا، أركض يا ولد. ليش تأخرنا طبعا اللي يقول والله ما رفعنا، اللي يقول ما طلبنا، اللي يقول ما في ميزانية، ما في بند. طبعا عذر، بس حقيقة في نهاية جمع المعلومات اكتشفنا أنه فيه رقم ضعف الرقم الثاني. يعني الرقم الأول اللي رفعناه في البداية كان 15،
أضعافه كان الرقم الثاني اللي احنا اكتشفناه في وزارة المالية لما راسلنا الجهات. الرقم اللي رفعته لجنة مستحقات القطاع الخاص ضعف الرقم الثاني. كانت صدمة صراحة. قدمنا التقرير ونلاقي فعلا مستخلصات واصلة بعضها حقوق أفراد وبعضها حقوق شيء بالراس ومبالغ ضخمة. طبعا الأمير لما شاف هالأمور قال أولا لازم تصرف هالمستحقات. الشيء الثاني مو معقول نترك هذول الناس اللي أهملوا. لازم ديوان كان في وقته المراقبة قبل أن يتحول لديوان المحاسبة لازم يشوف معاقبة كل مقصر ومهمل، لأنه هذه حقوق. في الأخير الدولة، الناس تقول الدولة ما دفعت، في الأخير يكون ماجد هو المقصر. يمكن وزير التجارة تأخر في رفع المستحقات، وهي فعلا التقصير يكون من وجرينا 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 عبر هذا. ال 12 و 14 مليار اللي قالوها وصلت ل 94 مليار. رقم كان كبير جدا. زعل الأمير كيف ما نعرف معلومة، كيف الحكومة تقدر تدير عملها بطريقة ما نعرف فيها معلومات. من شهرين نقول 15 مليار، الآن نقول رقم أضعاف الرقم هذا. كانت تشكيل اللجنة حتى على المستوى الشخصي، حتى على مستوى التجارة، مثل يعني بيقولوا بالإنجليزي wake up call، يعني مكالمة صحتنا من النوم. خلت كل مسؤول في كل جهة يرجع ويجلس ويعرف إيش المتأخرات. صدر أمر بناء على مقترح من اللجنة المالية أنه يخصص في البداية مبلغ 50 مليار علشان يبدأ يسدد. وأتذكر أول سنة يمكن 37-38 مليار تسددت، وبعدين السنة اللي بعدها عزز المبلغ بمبلغ آخر. وبدت الحقيقة مسألة يعني معالجة الموضوع هذا. يمكن من أهم سمات مرحلة التحول هي التركيز على الحلول وتحويل التحديات إلى فرص، والأهم هو معالجة المشاكل من جذورها. ما نبغى نغرق في دوامة مين المسؤول وليش صار اللي صار. هذه مهمة ونبغى نعرف الإجابة ونحاسب المقصر، لكن بعدها لازم تتحول طاقتنا وتفكيرنا إلى وش الحل. كيف نضمن أن اللي صار ما عاد يتكرر. جت موضوع أنه يصير فيه منصة وخلينا نقول ERP سيستم يكون فيه كل هذه العمليات، ابتداء من عملية ترسية هذا المشروع على المقاول، وكيف المقاول هذا يقوم بعملية تقديم الفواتير حقته للجهة الحكومية، وكيف تستطيع المنصة أن تكون لديها اطلاع كامل، وكيف يعطي القطاع الخاص الصلاحية أنه يجي في المنصة ويحط المعلومة اللي عنده لمقارنتها مع المعلومة حقت الجهة. وعلى فكرة هذا أعلى مستوى احترافي مالي على مستوى القطاع الخاص، وهو ما يسمى بالثري واي ماتشنج، أنه أنت يكون عندك عقد ويكون عندك فاتورة ويكون عندك استلام للخدمة. 3 أشياء تكون متوفرة. إذا توفرت هذه الثلاثة اليوم المقاول إذا وفرت هذه الثلاثة يقدم على مباشرة الصرف، بحيث أنه نعرف وش اللي قدم لوزارة إكس ولا وزارة واي، من اللي قدمه، وش المشروع، كم المبلغ، ونتوقع متى بيخلصونه، بحيث أن احنا نكون احنا جاهزين. يوافقوا لنا على الطلب، تندفع للمقاول، نقلص مدة دفع المستحقات للمقاولين والموردين، وبالتالي نقلص حتى التكلفة، لأنه الآن المقاول يحط مارجن زيادة تكلفة لأنه البروسيس يتأخر عليه. ابتداء من 21 يناير 2018 صار عندنا منصة رقمية موحدة لكل الحكومة اسمها اعتماد. في اعتماد تتم إدارة المنافسات والمشتريات الحكومية، وتطرح المشاريع ويتاح التقديم عليها، وتدار العقود والتعميدات والمدفوعات. سجل في المنصة إلى منتصف 2022 أكثر من 81 ألف جهة من القطاع الخاص، وتم إنجاز إجراءات صرف لعدد 1.5 مليون أمر دفع. منصة اعتماد ريحت الجميع. وزارة المالية صارت تعرف التزاماتها لحظياً، الجهات الحكومية صارت تعرف وتلتزم بميزانياتها، القطاع الخاص
صار يقدر يتنافس بشفافية على المشاريع المختلفة ويتابع تحصيل مستحقاته من خلال اعتماد. أما الجهات الرقابية فصار عندها مكان واحد مكتنز بالمعلومات والبيانات تقدر من خلاله تمارس دورها في تطبيق النزاهة. والجميل أن هذه المكاسب لم تتطلب إنفاق حكومي عالي لتحقيقها. برامج اللي سوف تخرج سوف تحفز عمل القطاع الخاص بشكل قوي جدا، وسوف تزيد المبيعات للقطاع الخاص بشكل قوي جدا. إذا أنفقت مئات المليارات في فترة قصيرة من الزمن، هذه بلا شك سوف يكون أثرها إيجابي جدا على القطاع الخاص.